يا سيدي ويا leader، هاد الفيديو ماشي غير هضره وخلاص. هاد ال message طالع من القلب المحروق ديال كل واحد كيجري في دمو الخضر. اليوم ما بقاتش الهضرة على التكتيك ولا على الكرة في ال terrain. الهضرة اليوم على ال coulisses وعلى الميركاتو اللي غفلنا عليه، والوقت كيطير. بقاو 4 ايام والجمهور كيشوف الخصاص قدام عينيه ومازال كيتسنى الانفجار اللي غيصلح ما يمكن إصلاحه. ولكن للأسف اللي كنشوفوه هو البرود والضحك الصفر والسكوت اللي كيخلع. واش عباد الله، مكتب مسير وعارف الخصاص اللي عندنا وعارف باللي الخصوم كيتسلحوا، وحنا مازال شادين في دكة اتاي والتفرنيس قدام الكاميرات؟ واش هذه هي الإدارة الاحترافية اللي وعدتونا بها؟ الخطة باينة من دابا وفهمنا الفيلم قبل ما يسالي. غتخليو الميركاتو يدوز وغتدخلوا للبطولة والعصابة بفرقة ناقصة، وملي غيبدا الحساب وغتبدا النتائج تضرر غتقلبوا على كبش الفداء. وباينه شكون غيكون هاد المرة، هو داك المدير الرياضي اللي عاد جبتوه. غتلصقوا فيه الفشل وغتقولوه هو اللي معرفش يختار، وغتجريو عليه في آخر الموسم باش تسكتوا الجمهور وتبردوا الغضايد، والضحية في الآخر هي الرجاء. براكة من التقشف اللي فايت القياس، وبراكة من التسقريم في مراكز محتاجة لعابة كبار اللي يهزوا الفرقة. الرجاء مدرسة وتاريخ ومحتاجة ناس كيعرفوا قيمة هاد القميص. راه ملي كنقولوا راه ستيلو واجد راه بصح واجد، وما غنحبسوش من الانتقاد ومن كشف المستور حتى نشوفوا انتدابات في المستوى اللي كيطمح ليه الشعب الخضراء. ما تميكيوش على الخصاص وما تبيعوش لينا الاوهام، راه الجمهور عاق وفاق وما بقاش كيتساق بالهضره الخاويه. وفي الاخير كنتفاداو باللي الرسالة تكون وصلت واضحة ومباشره. ما بقاتش الهضرة بزاف، بقاو غير الافعال. يا اما انتدابات في المستوى في هاد ال4 ايام اللي بقات، يا اما غتحملوا المسؤولية ديالكم كاملة امام التاريخ وامام هاد الجمهور العريض. الرجاء كبيرة بزاف على اي واحد باغي غير يفرنس ويقضي اغراضه الشخصيه. حنا ورا الفرقة ولكن مراقبين ومتبعين كل صغيرة وكبيره، والكلمة الاخرى ديما للجمهور. ديما رجاء، واللهم قد بلغت.